سلام البنات، ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير وصحتكم لاباس يا ربي. حبوباتي، انا نقول لكم توحشتكم بزاف بزاف، وشكرا على تفاعلكم في الفيديو اللي حطيته المرة اللي فاتت. donc كيما راكم تشوفوا البنات، اليوم جيتكم ب une nouvelle vidéo. ان شاء الله ما نغيبش كامل على القناة ونولي active فيها بربي ان شاء الله. برك برك ما تنساوش تدعموني وما تنساونيش ب les partages وال j'aime و commentaire باش تكبر القناة ديالنا اللي هي انا نعتبرها العائلة ديالي ماشي قناه. donc حبوباتي، مرحبا بكم كامل. كيما راكم تشوفوا، اليوم في هذه la vidéo شاركت معكم une routine بدات من قبل الفطور حتى للسهره، و vraiment دات لي بزاف الوقت في التصوير، واذا remarquيتو la qualité et tout تبدلت، وهذا كامل على جال مشتركاتي العزيزات الغاليات اللي عينيهم يستاهلوا يشوفوا غير الحاجة الشابه. eh ben j'espère vraiment تعاونوني وتدعموني وما تبخلونيش بال j'aime و commentaire، هذاك ال commentaire الحلو اللي انا نفرح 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 بزاف كي نلقاكم commentين وانا نعاود ن répondi لكم، نحس بلي صح رانا عائلة اللي راح plus tard تكبر اكثر واكثر ان شاء الله بيكم bien sûr. المهم البنات، كيما راكم تشوفوا، المحتوى تاع la vidéo تاع نهار اليوم une routine متنوعة bien sûr، كانت بدات من قبل الفطور حتى للسهرة. partagيت فيها معكم هاد les recettes اللي ان شاء الله راح تستفادوا منهم وتسيوهم bien sûr وتردوا لي بالخبر. على بالي بليك ما راحش تندموا كي تسيوهم. المهم نبداو بالوصفه الاولى اللي هي كانت poulet rôti في القدرة ماشي في ال four. كيما على بالكم هاد الايامات التواله رانا غير سلك سلك، ما نحبوش الحاجة اللي تدي الوقت، ما نحبوش الوقاف بزاف. المهم راكم عارفين. donc ماما حكمت قدرة، دارت فيها des morceaux تاع ال poulet، زادت عليهم مغرفة كبيرة تاع سمن وتلت مغارف كبار تاع الزيت، وخلات هذاك الدجاج يتقلى très très bien. مور ما تقلى زادت عليه شوية ملح، شوية فلفل كحل والثوم حبيبات هكذاك مغسولين، وزادت كاين اللي قطعتهم ودخلتهم très très bien في هذاك الدجاج، وزادت عليهم les épices، فلفل كحل كما قلنا، الملح والكركمه وشوية توابل تاع الدجاج، وزادت عليهم حبيبات طوماطيش مقطعين على ربعة، وتاني توريقات رند وشوية زعتره ومرقه بقريب كاس تاع الماء، وخليو هذاك الدجاج يطيب à petit feu واحد 20 minutes ولا 30 minutes، يكون واجد عسل. تقدموه مع des frites ولا la purée ولا الروز كيما حنا درنا. البنات، نجوزو la deuxième recette اللي partagيتها معكم، واللي هي des tartelettes aux fraises و une tarte aux bananes اللي يجيو بزاف بزاف بنان وهايلين في البنه. وش نقولكم تاني، نتمنى تجربوهم. وهذه la recette بزاف بزاف سهلة وتاني ديروها في وقفه. donc درت 125 غرام تاع زبده، زدت عليها حبيبه بيض، زدت عليها مغرفه كبيرة تاع la vanille وربع مغارف سكر ومغرفه كبيرة تاع انشا، voilà اللي هي المايزينا، زدت عليها قريصه تاع الملح وزوج مغارف كبار تاع زيت. ومن بعد خلطت هذاك ال mélange très très bien بال batteur حتى يولي ال mélange هذاك بيض، voilà genre صفر mais ماشي كيما كان مع الاول. ومن بعد زدت la farine اللي كانت مغربله. حبوباتي، هاد البيدونات هادوما بزاف بزاف pratiques، ملاح la farine، للسميد، للسكر، مهم بزاف شابين، يديروا entre 12 mille 15 mille، مهم ما يdépasseيوش 20 mille. وبديت نلم بالفارينه وزدت لها نص مغرفه صغيرة تاع خميره الحلويات، voilà. Donc تقدروا ديروا 5 غرام ولا المهم نص paquet، voilà. ولميت العجينة ديالي. المهم البنات، خليوها vraiment طريه، ما تيبسوهاش. انا la farine ديالي اللي قلت لكم déjà كانت مغربله، تشرب شويه، donc خليت la pâte vraiment طريه. وكي مور ما لميتها البنات، درتها غطيتها ب un film alimentaire ولا sachet ولا المهم تكون حاجة نقيقيه، ودرتها تريح في ال frigidaire le temps اللي رحت نخدم la crème ديالي، la crème pâtissière اللي راح تكون من بعد une crème diplomate. Voilà البنات، راني نوريلكم في la texture تاع la pâte كيفاش تجي vraiment طريه. وهذا مكان، قلت لكم نغطيها ونخليها تريح. Entre-temps حبوباتي، رحت درت la crème pâtissière اللي فيها ريتله تاع الحليب، voilà. زدت عليها 4 مغارف تاع مايزينا ومن بعد زدت مغرفه، donc درت 5 مغارف تاع مايزينا و4 مغارف كبار تاع السكر. خلطهم très très bien، بارد في بارد، ومن بعد حطيتهم فوق النار وبقيت نخلط باش ما يديروليش هذوك les grumeaux. Voilà كيما راني نوري لكم حبوباتي. Donc كيما قلت لكم، هذه la recette كيما voilà، راني زدت مغرفه تاع المايزينا. قلت لكم en tout 5 مغارف مايزينا و4 مغارف سكر في ريتله حليب يا اخي. ولا هنا راني نوري لكم كي كنت نحرك فيها. Entre-temps كنا دايرين البطاطا طيب باش نديرو la purée. الدجاج ديالي كان يطيب، الله الله، شوفوا واحد الريحة وش نقول لكم، شهيتكم في الجنه. وتانيت كنت موجده البريق تاع لاتاي للسهره. هذه هي، راني نوري لكم البنات كي تبدا دير لكم plutôt هذوك الفقاعات، eh ben نتوما ثماك طفيو النار ديالكم، غطيو la crème ديالكم ب un papier film ولا un sachet يكون نقيقي جديد، وديروه en contact مع la crème هكا باش ما ديرلكمش هذيك la croûte، وديروها في الفريجيدير تبرد. يا نور الهلال أقبل تعال، فالشوق طال والقلب سما نحو السماء مترنما. لا لا تنقضي، أنت للروح دواء. رمضان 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 يا حبيب، رمضان رمضان، ليتك دوما قريب. فيك الحب زاد عم العباد يا خير زاد. رمضان يا شهر القرآن، فيك أذوق حلاوة الإيمان. لا لا تنقضي، أنت للروح دواء. رمضان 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 يا حبيب، رمضان رمضان، ليتك دوما قريب. كم أهواك يا شهر الصيام، أنا لن أنساك، فأنت في قلبي دائما، تمضي الأيام ودعائي كل عام ربي تقبل. Voilà. البنات، donc كيما كنت وريت لكم كيفاش جا هذاك الدجاج، يجي بزاف بزاف بنين، سيوه ما راحش تندموا. وتاني تطيبت هذوك les mini tartelettes وهذيك la tarte. ومن بعد موراها مور الفطور خدمت un jus naturel فيه البنان و jus d'orange و les fraises، ودرت شوية حليب والماء وسكر، ميكسيت le tout وجا واش نقول لكم un jus naturel هايل مليح للصحه، وتاني تنقي ما كاش كيما حاجة الدار. وطيبت un coulis de fraises اللي درت فيه واحد النص رطل تاع la fraise اللي كنت قطعت، غسلتها très très bien وقطعتها وحطيتها في هذيك la casserole. زدت عليها 4 مغارف كبار تاع سكر مع نص كاس تاع ماء، وخليتها تميجوتي à petit feu حتى تلقاوها عقادت كامل. طفيو عليها النار وخليوها تبرد. voilà كيفاش جات. على بالي راهي تغير مع راني صايمه، وش نقول لكم راني ندير المونتاج مور سحور. صحة سحوركم البنات. موراها les filles رحت نمونتي هذوك les tartelettes. شوفوا كيفاش جاو. انا نحب الحاجة حميره، donc normalement والفتوني نحب الحاجة تكون vraiment طايبه مليح. وجدت كامل les ingrédients اللي نسحقهم. خرجت هذيك la crème pâtissière من الفريجيدير وخلطها très très bien بال batteur هكذا باش تجي خفيفه، وزدت عليها à peu près هكداك 3 cuillères à soupe تاع la chantilly، وخلطت très très bien بال batteur هكذا حتى تحسوا هذيك la crème طلعت لكم شوية و vraiment بدات خفيفه. ومن بعد قسمت le mélange هذاك en deux، واحد درتو goût fraise وواحد درتو goût banane. voilà لهنا بديت بذوق الموز. البنات هذو les pâtes arômes بزاف هايلين، تلقاوهم يتباعوا عند اللي يبيعوا لوازم الحلويات، راكم تعرفوهم. هذيك القرعة صغيرة ب12 mille. Voilà un prix imbattable. المهم تخرج لكم la crème بيهم بزاف بزاف بنينه. وهذه هي البنات، انا نخليكم مع la vidéo تشوفوها في عقلكم. ما تنساوش تكملوا la vidéo حتى التالي. اقعدوا هنا البنات ما تزابيوش، راني نشوف فيكم. يختصر رمضان في عبارتين: رمضان قصير لا يحتمل التقصير، وقدومه عبور لا يقبل الفتور. فكلما تكاسلت فتذكر قول الله تعالى: أياما معدودات. جعلنا الله وإياكم ممن وفق لاغتنامه، اللهم آمين. Et voilà البنات، المهم بعد عناء وبعد شقاء طويل يا ودي وش نقول لكم، بت في الكوزينة هذاك النهار. راكم تشوفوا هذيك شوية تاع les tartelettes و tarte بال banane داروا فيا العجب المعجب. راكم عارفين الما عندي عملي دوري صوري البنات، surtout اللي عندهم قنوات تاع اليوتيوب ومبتدئات في اليوتيوب تانيت، قولوا لي s'il vous plaît كيفاش راكم ديروا، est-ce que راكم تعانيو كيما انا؟ ما نجي راح نصور بالسيف، نحي هادي بعدي هادي شوفي هادي. المهم ما على باليش est-ce que غير انا راني نعاني ولا لا لا، قولوا لي في les commentaires. المهم اكتشفت حاجة بالليك التصوير ماشي حاجة سهله، vraiment حاجة difficile ولازم توالفيها. وهذه هي حبوباتي السهرة اللي درتها، سهرة متواضعة. كنت وجدت معاكم des mini tartelettes aux fraises بهذاك le coulis de fraises، شحال شحال بنين. البنات جربوهم بهذه الطريقة، وش نقولكم، خفاف هشاش. هاي التصويره راهي تهدر، راني قطعت لكم منهم ووريت لكم كيفاش يجيو، ما بخلت عليكم بحتى حاجه. جربوهم كيما راهم، ما راحش تندموا، مع لاتاي منعنع، وش نقولكم، بنة لا تقاوم. Alors هذيك la tarte aux bananes شحال بنينه، قوة قوة في البنه. ايوا هذه هي البنات، وصلنا la fin تاع la vidéo تاع نهار اليوم. نتمنى ان شاء الله تكونوا استفدتوا وعجبتكم، وقولوا لي est-ce que التصوير تحسن وتطور ولا لا لا. وراني نقسم معاكم هذيك البنه العالميه، وش نقولكم، شهيتكم في الجنة ان شاء الله. وهذه هي، وصلنا la fin تاع la vidéo تاع نهار اليوم. ما تنسونيش حبوباتي، j'aime و commentaire وال partage، هكذا باش تعم الفائدة وتكبر القناة ديالنا. نحبكم بزاف بزاف، تهلاو لي بزاف في روحكم، سلام.